السلام عليكم الاحبابين وبهلا عزانين ماني كنتم لاباس دارون بخير. نتمنى كونين داغيا في الفيديو نغصا احسن الاحوال ان شاء الله. غصا راح نديرو نشاركها هاد الوصفه، الوصفه طبيعيه ديال ناجحه 100%. الوصفه نتوسوت بالنسبه لنا غير الارواح تلاقي ستوسوت يعني تلاقي ستوسوت نيت تالين شنو لا حتى اختار اللي رطبن. المهم تسوت اللي معايا ادوكان بنادم ادوكان كيسيل الروح راه الجراح انا يدمرن صارت الجراح تا قايتنس وكان رقيستي ليا تسوت نوري تيرا تفتو اللي نقيس بعد ميت دار الزمان ندو اني تسوت تشقات تفتو. غصا درا ديجا نشارك حياة الوصفه تلقى ناجحه 100%. بسم الله على بركه الله. حتى المكون نص بسيط جدا. غير نحتاج يتلفت طريقه لفت تومليلت نسيتي نسيرت تنقشرت. نحتاج جاكي سنات المعلقه سنيده اركراط ردناوي الحكايه مطيشه نحكو لفتنا مسنا غي راس تقول نحكو مس رقيقه غير اللي رقيق. بسم الله. تقول نحكو هكاد وكاني وريت الا دا الحبابين وبارح الزنين اللي غنحكها لفتن حويكه ردنا وين يتجشت ردنا ويا التجس كله قسم هكا نجبانيت الا دا الحبابين اللي خطني قماس نخطا اللي تقول نحكا نقيت تخطا ردنا وي سنيده انا نكرات المعلق قياس سنات كرات باش تقول له ويسن كايك هاو فلا نقا ربعة المعالق سنيده. غير هذا الحبابين بهلا الزاني اللي غنحكها للفتات نكفل 4 المعالق سنيده 4 المعالق سنيده المعلق اللي مزينين نكتسنت المعلق اللي مقرنين. غير درست نج مده ساعه ونص 3 سوايع وكان نوريد ويني راه تنسرس كرماني اللي خلا السخونيه كرماني حمال غير تنسرس وكان نحبوت وكان نوريد غيلا دال حبابين وبهلا عزانين اللي غنسرس للفتاد تكا ساعتين ونص حتى غير كلي تكا انا ستي اللي كان نسيروه فلا هكا تتزربط انا ستي اللي كان السيروياد وانا خلاتو سوت غير التيسا بعدا كنصفيت انا جات الصفايه نصفي كيس نصفي السيريان تكون نصفي هكا تكون نصفي الصفايه وكاني وريت عدتي درتو كنصون نتصفي رقيتي لي السيرو انا نستعمليتو سود هادي فولكي كلو نصفي الخير هكا الصفايه عرفتي له الصفايه تفولكي هادي التشكه هي ناجحه 100%. حتى دروك سولت حتى جات ديتها ويت السيرو للفورماسيون تلقى طبيعيه حتى استعملت هادي دو سوت انا كلو تفتو يدمرنا اللي يدمرنا وانا مجرحا. المهم كل الرواح هاد الليل هادي الوصفه تفولكياس نتمنى غاستي تجرب. عديت لا تكون نصفي
يعني نصفي الوصفه السيريه غير درت نتقع كرنت قرعه الدجاج إلا دين درت نستعمل 3 ايام غمس. درت نستعمل عفوا درت نستعمل مده كرات طوال غير النهار درت نستعمل قبل الفطور، قبل يمكلي قبل يمنسي. غتستعمل السيريه دي توسوت هاتي فولكي يقاوي دمارني غجرح نيقاوي نتقايتي غتجرح يقاوي توسوتا كنت ترى سيسكار دغيا رقيسي دزو اتي تقيم غيلا كانت قرعيت وكنت تسنت غير البلاكار البلاصه المدينه تاعتي تسان اوا الخيره ديالنا اللي قيس نصفولا انتهت ورا تكون ضيق حتى الخيره ديال ياخدو فما اتي تشيم الخيره تاعتي فولكي حتى اللفته اللي غنظمي السوريات تنتاتي رستني تشيم كلشي الخيره دي فولكي يقا الدواء يقا طبيعي كلو الخيره دي فولكي انتي تستعمل ميتو سوت وانا خلاتو سوت وانا مجرحني دمار تقايت ختنتات تسوتك بزاف انت ترتقى الدق ارتي تسات يعني تسوت ورتي تفال يعني تلقى الوصفه تلقى طبيعيه. اتمنى على حبايبي نبهر عزاني راس تجرب اتردي التشكات فولك يعني ورتقا كرا الوصفه اللي سنام حتى الدريت اللي مزنين هادي راه تسولنا شكون سيرو سردي التشكا يمي من الفتاده شكون مع ساني دايان لي سنقر دي التشكا فولكي الخير هاد نغصه درت لنا غادي تجربهم هاتي راه كون يعجب راكون دا كله التشكاره على حبابينو مهر عزاني زغ تعليقات النون زغ البارطاجات النون زغ تشجيعات النون اللي بهرا الصفراحنين. شكرا كريقاتي انتي سمنس راكون تشكره كلشي مزيانين وكلشي ما يتشجع كل ما داريك شمنا سلقالاتي عفوا سلقاناتينو مرحبا بكم راكم بهرة تشكر تنميرت النون بهرة عزان كل ما يمرض اتمنى غيجرب الوصفه دينو ادقيسي او ربي الشفاء. شكرا الدور يضني والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.